السلام عليكم، أزول فلاون، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. اذا العام هذا جوزتوا الباك تاعكم وراكم تتسائلوا اذا تقدروا تروحوا العام هذا تقروا في la France ولا لا. جاوني بزاف الاسئلة، خصوصا الناس اللي جوزت الباك هذا العام، est-ce que نقدروا العام هذا راح يدخل نروحوا نقروا في la France ولا لا، وكيفاش les démarches وكامل. اذا معاكم فوبوس، وفي هذا la vidéo راح نجاوبكم على كل الاسئلة المتعلقة اذا جبت الباك وراك حاب تروح تقرا في la France، واش هي النصائح تاعي لكم. إذا قناتي هي قناة تعليمية ثقافية، كل ما يتعلق بالدراسة في فرنسا والخارج والحياة في أوروبا. إذا كنت أول مرة في القناة تاعي، ما تبخلوش أنكم تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد عن الدراسة والحياة في فرنسا وأوروبا. إذا أول نقطة لازم تكونوا تعرفوها باللي les démarches تاع les études en France اللي تم عن طريق Campus France المدة تاعها راهي عام كامل. بمعنى اذا انت العام هذا جبت الباك تاعك، مبروك عليك، mais اذا راك حاب تروح directement تقرا في la France، c'est impossible، لانه les démarches تحكم عام كامل. معناته انت هذا العام راح تسجل L1 تاعك في التخصص اللي راك حابة، وفي نفس الوقت راح تبدا les démarches تاعك les études en France. كيفاش؟ انك انطلاقا من شهر سبتمبر راح تجوز le DELF ou bien le DALF، ماهوش TCF. اذا انت راك حاب تسجل العام الجاي L1، سواء حاب تعاود L1 في la France، لازم لك ال DELF ou bien le DALF. هذا ال DELF و le DALF يجوزوه اللي حابين يقروا في la France L1 ولا l'école d'architecture. اذا نتايا راك حاب تقرا العام هذا L1 في الجزائر وبعد باش تسجل L2 في la France، تقدر تجوز le TCF normal، mais حطوا في بالكم le TCF لمدة الصلاحية تاعو عام واحد فقط، لانه عبارة على une attestation وماهوش ديبلوم كيما le DELF et le DALF. OK، بعد ما تجوزوا هذا le TCF، انطلاقا من سبتمبر راح تحلوا un boîte pastel في ال Campus France. انا déjà راني شرحت لكم كامل les démarches تاع les études en France في هذا la vidéo للناس الاخرين كامل المعنيين، وكمان عملت فيديو بلهجة بيضاء أو بلهجة لبنانية بتلاقوه هون للعرب يلي ما بيفهموا لهجة جزائرية. اذا خلينا نكملوا في الموضوع تاعنا. بعد ما تفوتوا ال test تاع la langue اللي انتم راهو عندكم niveau مليح في le français، راح تحلوا boîte pastel. وشنو هي هذا ال boîte pastel؟ ال boîte pastel راح تحطوا فيها شهادة البكالوريا تاعكم مترجمة باللغة الفرنسيه، واذا كان عندكم شهادات واحدة اخرى، باش تحكموا rendez-vous في ال Campus France، اللي هو ديما نقول لكم هو الوسيط ما بين الجامعات الجزائرية والجامعات الفرنسيه، باش تحطوا فيه الملف تاعكم. وبعد راح يكون عندكم un entretien اللي هي مقابله، يسالوكم علاش حابين تروحوا تقروا في la France، واش حابين تقروا. donc لازم تبريباروا له très bien. واذا حابين ندير لكم فيديو كيفاش تكون مقابله Campus France ou bien l'entretien، اكتبوا لي في التعليقات وان شاء الله ندير لكم فيديو على كيفاه ديروا l'entretien تاع Campus France. بعد ما تحطوا هذو les papiers تاعكم كامل، انتم راح تخيروا les universités في la boîte pastel، تكتبوا spécialité اللي حابينها، L1 ولا L2، تشوفوا كامل الجامعات، ولازم يكون كاين ذكاء في اختيار الجامعات. اذا حبيتوا ثاني فيديو كيفاش تختاروا الجامعات، اكتبوا لي في التعليقات. ثاني درت لكم فيديو ما هو الفرق ما بين ال TCF وال DELF و le DALF، نخلي لكم le lien في صندوق الوصف ولا هنايا الفوق. OK، باش انطلاقا من شهر ماي جوان يلحق لكم les résultats تاع هادو les universités، سواء قبلكم ولا ما قبلكمش، وان شاء الله تقبلكم اكثر من جامعه. من بعدها شهر juin، juillet، août باش ديروا الملف تاع الفيزا. déjà درت لكم فيديو على le dossier de visa، نخليه لكم هنا وثانيك في صندوق الوصف على ال dossier تاع الفيزا. donc راهي واضحه، اذا انت العام هذا جبت الباك تاعك وحابش تقرا في la France، لازمك تسجل في الجامعة تاع الجزائر هنا عام، ومعاها في نفس الوقت تبدا les démarches تاعك باش تروح تقرا في la France. واش هي الايجابيات تاع هذه النقطه؟ انه اول حاجة انت. من الباك وعندك 17 18 سنه، jamais جوزتي الجامعه، donc au moins هنا في الجزائر راح تبعد عام على اهلك في الاقامة الجامعيه، تعرف الاقامة الجامعية كيفاه، تعرف الجامعة كيفاه راح تمشي، وثاني يكون عندك عام ليك انت ولاهلك باش تحاولوا تلموا الدراهم، لانه المصاريف 7500 يعني قيمة 180 200 مليون ماهيش متوفرة للناس كامل. au moins في مده عام تقدر انت تخدم خدمة باش تلم شوية دراهم مع الدراسة تاعك، وثانيك الاهل تاعك يحاولوا يلموا لك هذيك الدراهم باش تحطها في le compte bancaire تاعك. بالنسبة للناس اللي راهي هذا العام راح تجوز الباك، راح ندير لكم فيديو باش العام هذا تقروا الباك تاعكم وتبريبارو في نفس الوقت نفس les démarches، باش اول ما تجيبوا ال bac directement تروحوا لل L1 تاعكم وتقروها في la France. اذا عجبكم هذا la vidéo ما تنسوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس، تعملوا like، وتدعموني في التعليقات. كان معكم فوبوس، مني لكم كل المحبة والاحترام، سلام.